الفنان علي حميدة، أهلا وسهلا فيك معنا. أهلا بيك يا ستي. بعتقد أنك جاهز للمحاورة المفتوحة عن مكشوف. ربنا يستر. حيرت قلبي معاك. حيرت قلبي معاك؟ دي أقولها الملحن، بس مش هحاول اسمه عشان مبقاش ده دايما يعني آراءه قدامي غير آراءه ورايا، ودايما هو بيقول رأيه بشكل ويجي في حتة تانية يقول رأيه بشكل تاني، فمش حير قلبي بس، ده حيرني كلي. على رأي المثل الغاوي ينقط بطاقيته، لمين بتقول هذا المثل؟ ده مثل مصري، الغاوي ينقط بطاقيته، ده قالته صباح لفريد شوقي. أنا المثل ده أقوله للناس اللي تحب واحد بتدفع أي ثمن مقابل إنها تسمعه أو تشوفه، فالحب ملوش أي يعني، ما دام بحبك أعمل أي حاجة، فأنا ما دام بحبك أنقط بطاقيتي، وطاقيتي دي كل ما أمتلك، يعني لو كنت ما أمتلكش غير هي برضه هنقط بيها. طيب لمين بتنقط؟ أنا نقط للي بحبه وبنقط للي مش شرط بحبه حب، يعني احتمال بنقط صوت عاجبني، واحتمال لحن عاجبني، او اي حاجه فيها شيء جمالي بنقط له بطاقيتي، ولا مع اني مش لابس طاقيه يعني. طيب في فنان انت بتحبه بالغناء؟ في الطرب؟ ايوه. الله، ده ما كانش انا بحب الفن والغناء، ما كنتش انا مارسته يعني. كل ما غنى اغنيه حلوه فهو مفضل عندي، وكل المطربين الموجودين على الساحه حبايبي، واللي غير موجودين اللي هم موجودين بصوتهم بس وراحلين طبعا بنموت فيهم، اكيد هم دول بنقطهم مش بطاقيه بروحي كمان. جالك كلامي وعرفت اني من حق اغير، جالك كلامي صدقت خوفي منك كتير، من يوم ما شافوا حرقت عينيا ولقوا حبيبي حبيبي، لقوا حبيبي واكتر شويه والله، حبيبي حبيبي حبيبي. أنا هنا يا ابن الحلال. لا بقى، ما انا ما اقولهاش دي، قصدك انا هنا يا بنت الحلال. يعني ممكن نعتبر انه انت بتقولها لحالك يعني؟ انا هنا يا ابن الحلال اقولها اللي بيقول فين علي حميدة اختفى ومش ظاهر على الساحه، اقول له لا انا هنا يعني، ولكن حكايه شويه كسل اعلامي، ولكن التواجد الفني موجود، انا بعمل شغل الحمد لله كويس، ولكن بقول اللي بيسال انا فين اعلاميا اقول له لك حق، ولكن هقول له ابتداء من النهارده انا هنا يا ابن الحلال. يعني انت دائما رح تكون موجود ان شاء الله صوتك بيكم انتوا يعني من خلالكم. الفنان علي حميدة كيف بيقضي وقت فراغه؟ هو حسب تواجدي في مكان ما، يعني انا موجود في القاهره، طبعا اصحى الصبح اول حاجه بعملها اقرا الجرايد طبعا كلها، واتابع الاخبار من خلال الاذاعات العربيه، من سواء من دول اجنبيه او دول عربيه، لازم اسمع الاخبار كلها، وده الصبح. وبعدين بروح افتح صندوق البريد واقرا الجوابات واحاول ارد على بعض منها يعني، وبعدين بقضي وقت عادي. انا على فكره انا اللي بجيب الاكل في البيت، انا اللي بجيب الخضار واللحمه والحاجات بنفسي، بحب اشتريها بنفسي يعني، ولازم اطبخ الغداء بنفسي لازم، وفي الغالب يتكون من اكلاتنا البدويه شويه يعني. انت حكيت بانك تهتم بالاخبار وبالسياسه، فما حاولت ابدا تغني شيء سياسي؟ لا، هو مش كل واحد يحاول يسمع الاخبار والحاجات دي يغني، يبقى العاملين بالسياسه يغنوا كلهم. لا، هو الحكايه ان السياسه او الاطلاع على السياسه ما هي ما اصبحتش سياسه، يعني انا مثلا اسمع خبر عن جمهوريه الشيشان، او اسمع ايه اللي حصل في جروزني عاصمه الشيشان، ايه اللي بيحصل فيها، دي مش معناها ان انا سياسي، عايز اعرف حقيقه الواقع اللي احنا عايشين فيه، ايه اللي بيحصل فيه، لان اللي بيحصل سياسيا بيأثر فيه اقتصاديا، بالتالي يأثر فيه فنيا. فده الانسان اللي ينخلع عن الحياه السياسيه او عن الاحداث العالميه بينخلع عن واقعه، ينخلع عن نفسه. فانا بتابعها مش شرط عشان اغني لها يعني ما تحصلش مثلا حرب في بوروندي واروح مغني اغنيه بوروندي يا بوروندي اللي مش عارف ما تجيش. واخد بالك؟ المعايشه في الحياه السياسيه ما هي الا معايشه في ذات الانسان، لان ذاتي انا موجوده في هذا الواقع لازم اتابعه.
أنا اللي قصدته بأنه متابعتك لكل هالأمور أكيد رح تعمل لك حالة من الوعي اللي كنت عم تحكي فيها، وبالتالي أكيد رح تبعدك عن أغاني الحب والآهات، ويكون عندك دائما موضوع جديد. هو طبعا في لان الاغنيه الوطنيه زي الام مثلا، انا ما افضلش على طول اغني لامي واحبك يا ماما وانت يا ماما، طبعا امر طبيعي. انا عشان اغني الوطني ده امر طبيعي ما هوش جديد، لكن الاغاني لها مناسبات. عندما تكون في احداث سياسيه معينه او مواقف احداث بتمر عليها البلد، يعني لازم تترجم الى مقالات وتترجم الى موضوعات ومسرحيات وافلام وبالتالي الى اغاني. لكن ما فيش احداث. استني، يعني ما في حدث ابدا اثارك انه تعمل؟ اكيد حصل وغنينا الاحداث قبل كده، لكن انا غنيت اغاني وطنيه قبل كده. طيب لولاكي كانت اغنيه وطنيه، لولاكي اساسا كانت لولاكي يا مصر ما حبيت، لولاكي يا مصر ما غنيت، لولاكي ما رسمت على ايدي 3 وشمات ميم صاد ر مصر، لولاكي مصر ما حبيت. لولاكي لولا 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 لولاكي لولا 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 لولاكي ما حبيت، لا الشمس تطلع لا لا لا، لا الشمس